سلامتنا أببي زلخمو تمنينا كبرات تخطاتل تعلتا ومدبنا زيناتات زعلت حزنا لكم قريبنا لنا فلما أرئست زينا كنسمعكم سراويتنا زقربهم زلو حتتات قود داي منبري ورحو ماهيان كالو تغمات غمن نصبح زي بهالو رأيو كبلو أزاز جنباردو جنرال يوهانس ولد جورجس قليزوم كلهم أكلات بوليتيكا فللايهم كاب حيلون حن حوت يوم بسلامة ومن قد بزاتن ميت انكفات حكام زقباء منبر سلامة أرثوذكس توادو بيت كريستيان تقراي تسويعم إسرائيل أبدو بابو غازاني أير تقعت كم زفت أما تفليتا زمت قعتي حماس ناي تخصوت أطوم واسم معنات بمتحاسو زتوهاو قبر مالسيو تباهيل اللوم حزر ما نابزر زرام كنس قراكم سراويتنا زقربهم زلو حتتات قداي منبري ورحو مهيان كالو تغما تغمان نصباح زي بهالو رايو كبلو أزاز جنباردو جنرال يوهانس ولد جورجس مديدي قليزوم صلاتنا أديروم يوم سراويتنا جن حتو إذا حتى تنبر تقراواي كنا ركبلو أيبلن أبزي يكون لكم جزاي تدفون ولهم كبلو ملغتو محلفهم سراويتنا زقربهم زلو حتوات منبر جزا ممحاش مهيان كالو تغما تغمان مملاس قدميلو بزملكتو مأكلاتنا تتصنع صنيحي زبلو جنرال يوهانس نحزد ما كابينيت أدعو نابز ملكتو تمرحون أبايتا وريدو تقبارا وخوني سراح كم زلو بريهم أبز سراويتنا زلو تقم أما اللي أحزب تقراي زلو تقم يزولو جنرال يوهانس ولد جورجس سراويتنا زقروهم زلو حتتات قداي منبرو قداي ورحو مايان كالو تغمات غمان صباح زي بهلو رايو كبلو قليزو مالو جنرال يوهانس نززبلون نغنياتو بأبلات سراويت استقبر سلاماو سلفي سرقيا معزاو جيغا بمخانو تأمينلو نهزبوم يكرتا بمحتات هزبوم نخخحسون لأختو أخم نخعوتون أبلاتن أمرانحان 40 كلتن أب كتما مغلا أبز السالت وو مدرخزة كوينو زكايدو سلفي فتحاو حتوكو أنتغونا ديمقراسياو تكلاون مسرح زحلو أين براني لهم يوخن مبر حزيت تعيشهم نهزبوم يكرتا كم زحاسوتو بمجلاز قداي منبر جزا وسخ مايان كالت طغمات من تصنيعو بكابينيت وسينو اللو زبالوتم جنرال كابزغط الروع جميرو ناب سراويت وريدو تفتصامنتون تقباراونتون كزت إلوم بالحرزي ناب زباتاتن ورداتاتن تلاقيخو بغلطوف كتقبار كسورحو مخانم بمحبار إذا كزنقع زينا ورو بمخانو زملكتم أكلاتون سراويتنا يكرتا كحابتو يقبا إلوم اللوم تاريخن قيان سرح جيغنا سراويت حزوون زي تملو عمامات كم زلو وزفلت كوينو كلهم نقرات بوحل المنقد خوقو عزن استحنقتو علاما كعوتي قباوني لملو كلهم أكلات بوليتيكا وأفلا لا يمكب حيلون حن حوض يوم سلامة ومنقد بزاتن ميت انكفتحو كم زقباء منبر سلامة أرثوذكس توادو بيت كريستيان تقراي تسويعم قدس سينادس منبر سلامة أرثوذكس توادو بيت كريستيان تقراي نايك لتشن عسى شمون تنقز علم لخو منفسه وقبائيون تخطاتها لسلسة معلتات أب رئيسها أدبارات وقدامات أخصم تيون دحر مكيادو بعل شوعتنت ومقلت قوان بموزاء زازي مولوم قدس سينادس أرثوذكس توادو بيت كريستيان تقراي أبهلو كنتات تمزابالي نواري زوبا معراب تقراي حمارة هقر سبكت أبهلو كنتات قزاتا وسن تقراي ملكتو أبزوبتو مقلت قوام أبوش تعدن وزان قربا بتعدتاتن تبتينو بمأخلت معقوب ودي قوطهم يناموت بعراوي تبرخانا تبلع سأن قبع حكمنان مدحانيتن ناموت سأن سلامن مرقاعن بزو سدو زلو ممارس سدت مخنات بموت أددا بحرن عسى نبارن يخون كم زلو بريوم كلهم عينت قفع حسار مكرنا تقبل بسلحتا وخينات تسأنس زلو تمزابلا حزب تقراي كسبتا ناي مودعتا جزء استنفاس بتقلوتو بتمرتي سنة حوية مورالين بأن خلو عينت حاجز دقاف كله أبقون نخام وخانا قالنا عدتو بمال الرقاقي جلو تتابقت سلامن سباون زخونو كل ماكلاتن تكالاتن تقراي إثيوبيا أفريكان عالمين باقي حزب تقراي سلامن بسلام منبرن طرح مخانو ترديهم نسلان مسل بسلام منبرن زقبرو متكلا وكل عينت سعر كم زرقفو الرقاقي جمالو تنحنا حتى بوليتيكا ودبات تقراي عد كلهم حمد كلهم سلا زخونت نخلهم ون سلا التأكل كبحيلو نحن حوتيهم أفلا لايكم بسلام ومن قد بزتن بميتن أمريت عدهم كتودو ترح نزو إلى اللام نزي أبز قبرلو سلام وكل عينة من قصاص أرثوذكس توادو بيت كريستيان تقراي أبقولنهم كوينا بترد كما ترقف ليتن كأترن كما تسرحون قالات يوم اللوم
بموداتها إسرائيل أبدو بوجازاني أير تقعد كم زفت ما تفليتا زمت كعتي حماس نايت خصوص أطو موال سممعنا متحسستوها بجبر مالسي تبايلو كلتيهم نسممع تخصوص أطو موال أمو غاسير كو دونالد ترامب أبتكم تعسر تغلطشان عسران حمشتن نايت خصوصي اسممع شماقل لنيرهم إسرائيل أبدو بوجزات غازا رفحت عقد دبدب أير مكيار حبير الله زي نتحماس نمسممع تخصوصي نتيجو زكايرتو عت جبر مالسي تبايلو مباركس كبرات تخطاتل تمربنا زينات تزعلتها بزكم بيتنا سسناين عخوم سلام نعخ تقرأي كل عالي تديك والحوي